سورة الفلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ پچھلا سبق آپ کا دو سورت ہے. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الإخلاص مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.